بسم الله، السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم لاطاق تاع البنان بالكريمه الليمون. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. نروح للتحضير. بسم الله. عندنا لهنا 3 حبيبات بيض، نكيل دروك بالمغرفه. عندي 5 مغارف تاع السكر، ما نعمرهمش بزاف. عندي لهنا قريصه ملح، مغرفه تاع لافاني صغيره. تبغي ديريها من بعد ولا دروك؟ بسم الله. انا نخلطها باش ما نبقاش نهضر، ما تسمعونيش. نخلطها مليح باش تولي بيضه. من تولي بيضه ندير لها الزيت والفرينه. نبداو على بركه الله. بسم الله. عندي لهنا 5 مغارف تاع الزيت. بسم الله. نعاود نخلطهم. عندي لهنا 3 تاع المغارف تاع المايزينا. شوفي ولا ابيض، خدموه مليح. عندنا لهنا الفرينه، كاين هنا كاس ونص. انا راني مغربلتها. كيس تاع الخماره. نوخر هادو تاع ونكمل هاد الفرينه، ندخلها غير بشويه. هي مضرب تجيكم شويه ثقيله، بصح دوك تكون ديروها بشويه محاميب باش تجيكم خفيفه. عندنا لهنا كاس تاع الماء، بصح ماشي معمر، هاهو ناقص 72. بصح هاد الماء يكون يغلي، يكون حامي بزاف. نكباه غير بشويه. وراني موجده السني تاعي. ديما توجدوا السني تاعكم من قبل. درت له شويه تاع الزبده ودرت الكاكط. نفرغ العجين تاعي في المول في المول باش يدخل الفرن. هذا السني فيه 20 على 20. وانتي اختاري السني يكون مدور ولا كاري ولا. وهي فرغنا كاع العجينه تاعنا. انا ندخلها الكوشه ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. انايا الحلوه تاعي من طابت دات لي 4 ساعات. هي وانا راني قلبتها على قفاها باش تجيكم ليس من الفوق.
ننتخبوها باش نديرو لها شويه حليب. انا راني سقيتها شويه، نزيدو شويه باش تشرب لكم، باش من ديروا الكريمه تاعكم تجيكم مليحه. وراني خادمه لهنا الكريم شونتيي تعرفوه كامل، درتها شحال من خطره معاكم. نخلوها تشرب، نجيبوا الكريم شونتيي تاعنا. هي الكريمه شونتيي تاعنا رانا طلعتها، هي راهي بارده، درتها في فريجيدان. نسقموها كاع نمشوها في اللاطخ تاعنا وندخلوها للثلاجه تبرد لنا. ومي تبرد لنا نكونوا خادمين هذاك الكريم تاعنا ونفرغوها من الفوق. انا نكمل هذه وندخلها للفريجيدر. انا ندخلها الفريجيدان ونعاود نوري لكم باش نخدموا معكم الكريم. درك هنا عندنا سوبر كريم اللي قلت لكم بالذوق الليمون. عندي كاس تاع الماء، نص كاس تاع السكر. تبغيه ماشي حلو بزاف نقصي تم غير فاول. وعندي مغرفه تاع المايزينا ما تكونش معمره بزاف كيما هكا. هذا مركز الليمون بس مغرفه هكا باش يجيني بنين ويجيني كيما الليم. ندير نص من هذا، هذيك نص مغرفه. انا بالحق نبغي الصوالح تاع الليم يعجبوني، ولا بغيتي ديري تاع الفراز ولا تاع البرتقال ديري. انا كي هو بدا يعقد لنا، دونك ندير شويه تاع الفشخه تاع الدهان باش ما تجبدلناش، باش تجي طريه. غندير لهنا 2 حبيبات تاع البنان ولا 3 كيما تحبوا كيما تبغوا. راني قطعته ودرت عليه الليم باش ما يكحل لكمش. دوك نستفها لهنا. انا عندي لاكريم لهنا تاعي، دوك نفرغه ما يكونش حامي بزاف وما يكونش بارد. رانا كملنا الحلوه تاعنا. حنا ندخلوها الفريجيدار تبرد. هو ما شاء الله شوفي كي جا شباب، ما جاش البنان تاعنا دايرك جايبان. انا هكا نبغيه. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. دوك نعاودو نتلاقاو، ندخلو الفريجيدار يبرد مليح، من بعد نتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم. ها هي الحلوه تاعنا راهي وجدت. شوفي كي جات بالطبقات، جات ما شاء الله، جات مليحه. مام البنان راه يبان، جات المرايه. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه نهار اليوم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.